يا جماعه رمي هنا خلي هنا والله يا عمري هنا يا عمري بقى حاضر يا عمر ايوه كده جينا هنا هنا جينا ايوه ممكن معانا هنا اسمع كده اسمع بس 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 انا كده ممكن نفش البستان كده يعملوا كده يا برنس انت يا برنس يا استاذ يلا بعد اذنك ايوه بعد اذنك كده كده خليك كده ممكن. بس كده ايوه كده طب انت واخد بالك مع السلامه يلا طب يلا هنا بقى عند الاضاءه هنا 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 هنا